اللي روحه حلوة دائما كل عمره حلو، وأنا بحس إنه أنا كل عمري حكون حلوة. ايوه انتي احلى واحدة شافتها عيني، يكفي ان بنظرة منك بتداويني. هلو بنات، في فيديو جديد، vlog جديد. مرحبا كامل بكم، مرحبا بالناس الجدد، نورتوني. اليوم vlog متنوع فيه بزاف حوايج، فيه تنظيف روتين تاع المنزل، فيه خرجه معايا وجوله في محلات الاواني. دخل شعبان بالصحة والعافية، وان شاء الله يا ربي لحقنا رمضان، وان شاء الله يا ربي كامل نكونوا مجمولين مع احبابنا وفرحانين فيه. اليوم بديت نهاري كما راكم تشوفوا، كانت chambre بنتي ما خبوطه، هزيت كامل القش، كنست، شتو الكواعط الزبل حاشاكم اللي خرجتو منها يعلم به ربي. ومن بعد بنات ما قدرتش نصوركم كامل كيفاش نسيق ونكب الماء. المهم اول حاجة كم قاع تعرفوا كيف ترفدي تنفضي الغبرة، تكنسي تمسحي الغبرة، ومن بعد الماء هو التالي. وهنا كنت كملت وراني نشف، ومحلا قالوا كان يبقى. بنات هذا هو الانستغرام تاعي، اللي ما يعرفوش مرحبا بكم. ثم راني دائما حاضره بستوريات اول باول، سابقه هنايا تاع اليوتيوب. عندكم معزة خاصة وكبيره كبيرة في قلبي. انا كي بديت باليوتيوب ونكمل ان شاء الله مع اليوتيوب، jamais راح نحبس، الا اذا كانت كاينه ظروف قاهرة الله غالب. ثاني قلت لكم ال vlog تاع اليوم تشوفوا فيه شحال من حاجة، شحال من نهار معايا. هذاك النهار كان تاع ménage، وهذه كنت الغدوه من ذاك رحت للحمام، درت فيها تحميم. الله الله شكون تموت على الحمام بنات. ما نحبش نروح الحمام في النهارات تاع ال week-end لانه يكون معمر، نروح في النهارات تاع l'école نروح وحدي. هنا بعد ما كنت درت فيها تحميم الله الله خرجت نقول لكم راني فشلانه مزية، لقيت راجلي اعتقني بهذا الاوبي. كنت مازال كل حاسه وجهي المسامات مازالوا مفتوحين، والله واحد الراحة نتمناها لكم كامل. هذه كانت في الليل، كنت درت معكم live في التيك توك بنات، هذا فيديو راه في التيك توك. دائما راني حاضره ثم ثاني لايفات كل يوم مع البنات، نسمع حكاياتهم ونحكوا ونقصروا. كانت هذيك في الليل جاب لي راجلي الكريب وكليتو. هذه الغدوه من ذاك نط رحت ندور ونشوف المحلات، نشوف الأواني. كما قلنا إن شاء الله رمضان راه على الأبواب، يا ربي دخلوا علينا بالصحة وقاع ما تمناو إن شاء الله. يا درا شكون العرايس جدد، شكون اللي هذا أول عام ليهم راهم بعد على دارهم، نوجهوا لهم تحية ونقولوا لهم bon courage. تنساو دوكا الراحة تاع داركم وماما كطيب وتنوضي مع العصر تلقاي كلش واجد، تنسايها السنة عامك. روحي لا عاد راجلك يجيب لك الضياف والعرضات ويحب يوري شطارتك. خاطش كاين بزاف رجال كي يتزوجوا جدد يقول حاب ي présenter مرتو في الماكلة في المطبخ تاع شوفوا مرتي راها شاطرة، لازم تكونوا شاطرات. على العموم كلش راه كاين في اليوتيوب، ندو افكار ووصفات ونتشاركوا مع بعضنا. ابقاو متابعيني وان شاء الله لا كنا من الحيين راح نشارك معاكم وصفات ساهلين ماهلين بمقادير اقتصادية اللي كامل نقدروا نديروهم. بصح شوفوا لي هذا الجمال، شوفوا لي هذا، انا هذا اللي عجبني بزاف. هذو الكيسان مازال ما شريتهمش بصح معوله ان شاء الله نشريهم. هذاك النهار كنت شريت واحد زوج حوايج ثلاثة، حاجة خفيفة طبق وما شاركتكمش سمحوا لي. Mais l'essentiel نكونوا فرحانين وملمومين، ماهوش مهم انك كل عام تشري طزينه تاع معن وجديدة ونفس الشيء، المهم انك تكوني فرحانة. هذه العشية كي رجعت كامل الدار دست صوالح اللي شريتهم وحبيت ندير لهم حاجة يتعشواو بها مع القهوة. درت هذه الكيكه المفضلة تاعي تاع زوج حبات بيض، كاس غير ربع سكر، كاس غير ربع حليب، كاس غير ربع زيت، و la vanille وقرصه ملح، كيس واحد تاع خميره، ونضيف الفرينة وخلط خلط خلط وتدحي في ال four وتخرج لك كيما هاك كيكة يا محلاها. هذه هي كانت في النهاية. درت لهم من الفوق شوية كراميل، ما درتش confiture، درت كراميل ورشيتها ب noix de coco. كان عندي يا بنات عرس انا هذا الشهر، هذا الشهرين توالا راني غير العراس، هذا العرس الثاني. ومازال عرس واحد اخر تاع حصة زوجوني راح نشاركو معاكم في الفيديو جاي. اما هذا ماهوش تاع حصة، هذا تاع la famille عادي، معرفة والحباب وراكم عارفين. هنايا بنات حبيت نشارك معاكم واحد la page هايلة هايلة هنا في الجلفه، هذه تاع الانستا، هذه الانستغرام تاعها. البنات هادو ماهمش حوايجي، هادو حوايج كريتهم من عند هذيك la page. تكري حوايج للعرايس، حوايج les invités، زعما كيما تكوني معروضة، تكري ثاني حوايج الاطفال، même صبابط، les talons، زعما حاجة تاع عرس، فهمتوا؟ عندها بزاف les choix، ننصحكم بها. طفله ظريفة، المعاملة تاعها هايلة. هنا كنت نوريكم واش جبت من عندها. الصراحة ما لبستش هذون كامل، لبست هذا ولبست قفطان واحد اخر دوكا تشوفوه مع التالي. قلت لكم حوايجها نقيين بالطبع، ما كاش حاجة مقطعه، ما كاش حاجة مبشبشه، يعني حاجة زينة ونقيه بزاف، ماشي كما اللي كاين في المحلات والحوانت. هذه تكري من دارها، فهمتوا؟ يعني متهليه ياسر ياسر في القش اللي عندها. كما راكم شفتوا معايا، ما قلت لكم صراحة وشني كل حاجة. هذا كان جابادور تونسي نظن، وهذا قفطان اللي لبستو دوك تشوفوني لابساتو مع التالي. شاركتكم كلش واش لبست من عند من، يعني قلت لكم la page، شاركتكم ثاني la coiffeuse اللي رحت ليها وخدمت لي الماكياج، دوك تشوفوا ثاني خدمت عند واحد الطفلة ماكياج هايل. شوفوا لي هذا القفطان، بزاف الكاميرا نهار العرس كانت ظالمتهم، mais شوفوا دوكا كيفاش راه. ممكن منش عارفه الا راه يبان لكم مليح. شوفوا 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 يهبل. قلت لكم عندها ثاني واحد الروبه تاع نايلي تهبل، ما قدرتش نلبسها خاطر انا ماذا بيا حاجة مسطوره، راكم عارفين نتصور، ودوكا وليت نخاف صراحة في العراس، ماذا بيا نقعد بالخمار، ساعة نحي الخمار ساعة نرجعو، ساعة نحي الخمار ساعة نرجعو، نخاف اختي ما تعرفي كاع شكون هذاك اللي يكون في العرس، ناس اغراب ويقدروا يعرفوني ويصوروني وانا ماني جايبه خبر بلا خمار ويطلقوها تولي كارثة. ساره نحت الخمار. المهم شوفوا هذه ثاني روعه، قلت لكم شوفوا حوايجها جدد جدد. ثاني دوكا تشوفوا معايا لقطات من العرس. هذو الحوايج تاع الدراري تاع البنات صغار، تكري حوايج بنات صغار، تقولي لها l'âge وتقول لك est-ce que عندها وتعطي لك توري لك واش عندها واش ما عندهاش. انا كنت جبت هذون زوج لبنتي، انا جبت هذه صراحة الكثر باش نصورها لكم وقستها لها، mais لبست لها الاولى، دوكا تشوفوها مع التالي. هنا كان نهار العرس، هنا نهار العرس رحت لهنادي بن ملوكه. هنادي بن ملوكه راني شاركتكم ثاني la page تاعها في الانستغرام، راها فاتحة في بنت سايبه. شوفوا المكياج اللي دارته لي، يعطيها الصحة، طفله تخدم زين ثاني، تتهلا لك في la peau، ما ديرلكش لي جات في وجهك. وهنا كنت رحت للعرس. هذه كانت البندارة يمينة، هما يحلوا العرس صراحة، البندارة والديجي وهذا هما اللي يديروا الأجواء تاع العرس، l'ambiance. كنت ما ديتش معايا يسر، ديت معايا جنة برك. هنا هذا فيديو كنت نصور فيه للتيك توك، مازال ما بارطاجيتوش، تاع كاين بعض البنات وين يروحوا العرس يبقاو غير ياكلوا، ما ينوضوا ما يشطحوا ما يديروا والو يعاونوا. حبيت نصور عليهم فيديو. بنات هنا حبيت نوضح حاجة، انا عادة فيديوهات اللي نبارطاجيهم في تيك توك في التيك توك، surtout في التيك توك، في الانستغرام، يكونوا فيديوهات تاع ضحك هكذاك باش نضحكوا مع بعضنا. مش معناها انا هذاك الشيء راني نقصد فيه حياتي. مثلا كاين فيديو هدرت فيه على سلفة، كاين فيديو هدرت فيه على انه الوحدة تخرج وحدها من دار بيت شيخه. هذا الشيء انا jamais، للمعلوماتكم، انا jamais سكنت مع دار بيت شيخي، انا من النهار الاول سكنت وحدي. كي درت هذاك الفيديو مش معناه انه انا في وقت من الاوقات عشت هذاك الشيء، انا jamais عشت، وانا درتو ليكم شغل باش نضحكوا. تجيني فكرة باش نضحكوا، تجيني فكرة في راسي هكذا، نسمع اغنية نحس هذيك الفكرة تركب معاها نديرها وفقط. هكذا كان هذا الفكرة تاع الفيديو، انه نكون ناكل ونزعق بلي انا من الناس اللي تقعد تاكل، ما نوضش، ما ندورش، ما نشطحش، ما ندير والو. وهذا كانت واش لبست، القفطان وهذيك، وهذه كانت جنة قعدتها هنايا في هذه البلاصة تاع العروس وصورتها. وهذا هو كان الفيديو تاع نهار اليوم. بقاو على خير، تهلاو في رواحكم، تلاقوا في الفيديو الجاي، مع السلامة.